السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وإخواني، في الحقيقة هذا الفيديو إنما هو نداء إنساني أطلب فيه إنسان ببحث عنه بقالي 53 سنة في وسط 100 مليون طبعا، فأنا مش عارف أحصل عليه علشان أقول له ببراءة أبوه اللي اتظلم في حياتي، بس ما كنتش أنا أقدر أعمل له حاجة. لذلك قررت أنه أنا أبث هذا الفيديو. وهذا الإنسان الذي أبحث عنه اسمه أشرف محمد عادل حسنين الخولي، لأحكي له قصة والده العقيد، الله يرحمه، العقيد محمد عادل حسنين الخولي. فقد كان قائدي كان قائد الكتيبة 38 مشاة في أبو عجيلة، وكنت أنا ملازم أول ساعتها، وكان الكلام ده في حرب 67، وكانت دي على الحدود الدولية لمصر مع إسرائيل لما قامت حرب 67. والحقيقة أنه السيد المشير عبد الحكيم عامر ومن معه قرروا أنهم يحيلوا نكسة 67 على رأس هذا الرجل ظلما وزورا وعدوانا، فحكم عليه بالعزل إلى درجة جندي، ثم حكم عليه بالإعدام، وخفف الرئيس جمال عبد الناصر هذا الحكم ليكون مؤبد، ومات في السجن. الحقيقة هذا الرجل مظلوم ظلم الحسن والحسين، ظلم ما بعد ظلم. وأما شهادتي أنا فأنا كنت ممنوعا من الشهادة، ولا أقدر أروح الشهادة لأن كنت مجروح 76 جرح، كنت أحد جرحى هذه الكتيبة وقتلت، وكان هو معايا وقدامي، كان هو القائد بتاعي وكان معايا وقدامي، والقتال دار، وكانت هناك خيانة. عبد الحليم حافظ المطرب المشهور كان بيغني ويقول: أسلحة فسدانة وخسرانة دسها حكامنا وقتلونا. عارفين الأغنية دي؟ كان بيتكلم فيها على حرب 48 وما حدث فيها من أسلحة خربانة وفسدانة دسوها على الجيش المصري. أنا عايز أقول لحضراتكم، أنا استلمت، أنا مش حد تاني، مدافع به 10 82 ملي ومدافع 107 ملي به 11، استلمتها بشحمها بصناديقها من روسيا. وهذه المدافع مداها من 400 ل 600 متر. الدبابات بقى اليهودي اللي هجمت علينا، كان المدفع الرئيسي للدبابة اللي هو في البرج مدى 1200 متر، فتوقفت الدبابات على بعد 1200 متر، دبابات اليهودي، وبدأت تضرب، مسحت الأرض بسرية ميم دال اللي هي المضادة للدبابات، اللي كان العقيد محمد عادل حسنين الخولي القائد بتاعنا، وماتوا كلهم، رجع منهم 12. دي كانت السرية بتاعتي أنا، وأنا أحد المصابين، أصبت ب 76 جرح واتدفنت تحت الأرض حيا، لو ما قدر الله ولطفه فأخرجت من تحت الأرض، لأنه كان في عساكر بتحبني وظباط بتحبني، يعني الحمد لله رب العالمين. وتكبدوا المشاق وضرب نار من كل اتجاه، وهم بيشيلوا الخرسانة من فوقي والجثث من فوقي عشان يجيبوني، كنت أنا آخر واحد تحت في الأرض. طلعت كل دم وكل أفرولي مخربق ومجروح من كل حتة، وطبلة ودني الشمال طايرة. العقيد محمد عادل حسنين الخولي هجمت علينا 2 طائرة سوبر مستير، ضربت كتيبة الميم اللي هي المضادة للطيارات، ضربتها خلتها ترابيس
وبني ادمين وخوذ واجزاء ودراعات وفخد طايره في الهواء بالصواريخ. ودخلت الدبابات اليهودي علينا واحنا جوه الموقع، وعدتنا واحنا جوه الموقع. فكيف يتهم العقيد محمد عادل حسنين الخولي بأنه تسبب في الثغرة؟ مش كده وبس، كان لنا سرية، كان القائد بتاعها اسمه النقيب حاتم بشندي عبد الجواد، كان على طارة أم بسيس. طارة أم بسيس دي اسمها سرية الموقع المتقدم. سرية هي أول موقع في جمهورية مصر العربية تلقى واحتضن الهجوم اليهودي، وصدته 13 مرة، وطبعا كنت مديهم مدافع من عندي. كل هذا تم، ولكن قرر السادة والقادة واللي انه يسندوا الجريمة والخيانة والكسل واللامبالاة، وان ما فيش اساسا اجهزه مخابرات. ده حتى كانوا قايلين لنا انه مكسر الفناجيل، حاجه اسمها مكسر الفناجيل، كانت تباب عاليه رمليه خالص، انها مانع طبيعي ضد كل الحملات. يعني مفيش عربيه ولا دبابه تقدر تطلعها. الدبابات اليهودي قدام عيني انا طلعتها اكن عربيه شيفروليه ماشيه على طريق مصر اسكندريه. يعني حتى هيئه العمليات قوات مسلحه لما ادتنا المهمة ودراسة الأرض اديتها لنا غلط. كل شيء كان غلط، أسلحة غلط، دراسة أرض غلط، المواقع غلط، لأنه الخندق بتاع منطقة وادي الجميل كان في الواطي، واللي بيهجم علينا يبقى في العالي. يعني ما قدروش يطلعوا قدام شوية 400 متر مثلا ويحفروا خنادق أبدا. للأسف كل دي أعمال تمت وكلها سلبيات تمت، ولكن شيلوها كلها للعقيد محمد عادل حسنين الخولي. انا عايز اقول لابنه بقى اشرف، اللي انا مش عارف اجيبه، وكنت اتصور انه طبيب، وسألت في نقابة الاطباء ما عرفتش احصل على اشرف محمد عادل حسنين الخولي. فممكن يكون مش طبيب، ممكن كان هو بيتمنى انه ابنه يبقى طبيب. لكن انا عايزه يجيلي علشان اقول له بالتفصيل ازاي براءة ابوه، وازاي ان هو كان بطل، وازاي هو حارب قدام عينيا شفته، عشان ابرأ ذمتي امام الله من ظلم حدث في حياتي وما كانش ليا يد فيه، وما حصلش ان استدعوني المحكمة، ولو استدعوني ما كنتش هروح لان كنت في المستشفى. لهذا واعتقد ايضا انه قائد ثاني الكتيبة كان مقدم اسمه مصطفى احمد ابو النصر، للاسف برضو حكم وطلعوا معاش. لكن اللي انا عايز اقوله ان هؤلاء الناس قاتلوا امامي، وقاتلوا بشراسة وبضراوة، ومات الكثير جدا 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 مننا لسوء التسليح ولسوء دراسة الأرض ولسوء التجهيزات الهندسية، مش لحاجة تانية، مش لخيانة. هذا ما أردت أن أقوله، ويكفي أنه الضربة الجوية خير شاهد على كسل القيادة العامة للقوات المسلحة حينئذ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وشكرا يا أخي.